هيك شوف حتى بعد يبيع مرقه. ذاك اليوم العب بيك طاوه. والله هو وقع، انا ما له علاقة، ما لي دخل بالسالفة، هو وقع القلاص. تعال تعال لك انت كسره مو اليوم ابوك اصنطه. تعال تعال تعال. ما له شو العلاقة، والله ما له علاقة، والله ما له علاقة. باعي هذا كذب عليك، هذا باعي قاعد يضحك. هذا حتى القلاص سيارته هو وقعه، هو وقع والله. هاي الطبلة ودفعها بيدي، انا شفته بعيني. يا ايش علي يعني؟ والله ما له علاقة، والله ما له علاقة. ايش علي يعني؟ بس انا شو العلاقة؟ شو إيه عجيب، بس انا شو العلاقة؟ هلا حمود، شلونك؟ شو اخبارك؟ اقول لك بس محتاج سماعات اذا عندك. اي والله محتاجهن شوي، هسه شوي ورجعت يعني. ها حبيبي علاوي، ها سماعات اي هاي تدلل، هاي موجودة، بس شنو؟ بعد انواع جديدة، يعني مو مثل كل مرة تجيب لها مقطوعة، بعد جديدة. okay؟ يلا هاك تفضل. اي والله حمودي، هسه شوي ورجع لك اياهن، ثواني ما اطول او دقائق. يلا يعني عندي شغلة بيهن ورجع لك اياهن. يلا ماشي، يلا في امان الله. هاك حمودي هاي سماعاتك، يلا في امان الله. طبعا مو اصليات، عاديات. يلا في امان الله بقى. لك هاش مسوي بالسماعات؟ لك قلت لك سماعات جديدة، لك سماعات جديدة ايش تسوي بيهن؟ لك لعبت فيها طاولة، لك بسيطة. هاي شو قاعد وحدك؟ اقول لك اريد افوت الحمام، تريد تفوت لو لا؟ راح اطب اني الحمام. لك شو صيح لك؟ لك شايف من قدامك؟ سيارة محروقة، بيضة مسلوقة، طقطاقة مطقوقة، الله! لك شايف اللي قدامك؟ فرشة مكسورة، مغسلة مفطورة، كلبة مسعورة. لك اليوم اقلبك ماعون ما تتمن واصب بيه. لك اليوم اقلبك قلاص واشرب بيك مي. يلا ولي ولي، طب اسبح احسن لك. يلا. اهو صار شعر براسي، خله طب اسبح احسن لي. في مال الله، في مال الله. وحالفين نظل سوا، شو بطل الجنة، هو انت منك ينشدع حتى انا منك. ذكرني بايام الصغر، مثل تناديك وكنت. لك هذا ايش بيعمل اذا جوعان بالحمام؟ صدق كذي فضحنا من العالم. Ben kalbinde bir kiracı yerleşeceğim sımsıkı, ben aşk başladım, sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı yerleşeceğim sımsıkı ben.